في هذا الفيديو غنهضروا على واحد الموضوع اللي شعل النقاش في السوشيال ميديا. شنو الفرق بين حكيم زياش ولامين يامال؟ وعلاش ملي لامين يامال دعم فلسطين خرجت الحكومة الإسبانية كاملة تدافع عليه، بينما حكيم زياش ما لقاش نفس الدعم؟ غنحلوا المواقف السياسية ديال سبين وموروكو والعلاقات مع الاحتلال وتأثير السياسة على الرياضة واللاعبين. فيديو فيه تحليل، معطيات وأسئلة غتخليك تشوف الأمور من زاوية مختلفة. إلا كنتي مهتم بالسياسة، الكرة، الأخبار والتحليل العميق، فهاد الفيديو معمول ليك. واش عمركم تساءلتوا علاش دولة أوروبية بحال سبين كتخرج تدافع على لاعب شاب من أصول مغربية قدام العالم كامل، بينما في بلاد عربية وإسلامية بحال موروكو الصمت هو اللي كيغلب في مواقف كثيرة؟ كما كتشوف في الصورة المصغرة المرفقة، راك كتعبر على خطوة مهمة في العالم، عالم تبدلت فيه السياسة وتبدلت فيه التحالفات، وحتى طريقة تعامل الدول مع القضايا الإنسانية ولات مختلفة بزاف على قبل. اليوم غنهضروا على مقارنة حبست بزاف ديال الناس. شنو الفرق بين لامين يامال وحكيم زياش؟ بجوجهم لاعبين كبار، بجوجهم مشهورين عالميا، وبجوجهم عبروا بطريقة أو بأخرى على التضامن مع خوتهم. ولكن الفرق الكبير ماشي في الكرة، الفرق الحقيقي يبان في ردة فعل الدول. علاش ملي لامين يامال هز الرايه الفلسطينيه وسط الاحتفالات خرجت الحكومه الاسبانيه كامله كتدافع عليه؟ وعلاش ملي حكيم زياش دعم القضيه الفلسطينيه وتهاجم عليه وزراء من حكومه الاحتلال ما سمعنا حتى موقف رسمي قوي كيدافع عليه؟ هاد السؤال خلى بزاف ديال الناس يتناقشوا، وكل واحد عنده رأي ديالو. واليوم غنحاولوا نفهموا الصورة كاملة بلا عاطفة زايدة وبطريقة تحليلية كتخليك تشوف الأمور من زاوية أخرى. هاد السنوات الأخيرة خصوصا من بعد الحرب اللي دازت في غزة، العالم تبدل بشكل كبير. الناس ولات كتشوف السياسة بطريقة مختلفة، والدول حتى هي بدلت الحسابات ديالها. كاين دول اختارت تواجه الاحتلال بشكل مباشر ولو كان الثمن سياسي أو اقتصادي، وكاين دول أخرى اختارت لغة المصالح والتحالفات والتوازنات. ومن هنا كنلقاو سبين داخله في واحد الطريق، وموروكو داخله في طريق آخر مختلف تماما. خلينا نبداو بالقصة اللي خلت العالم كامل يهضر على لامين يامال. فاش اف سي برشلونة احتفلت بالبطولة، لامين يامال هز الراية الفلسطينية وسط آلاف الجماهير. الصورة انتشرت بسرعة خيالية والسوشيال ميديا تشعلات. بعض المسؤولين في الاحتلال ما عجبهمش الحال وخرجت تصريحات هجومية ضده. ولكن المفاجأة الكبيرة هي أن الحكومة الإسبانية ما سكتاتش. الرئيس الوزراء الإسباني بيدرو سانشيز خرج بمواقف واضحة ودافع على حرية التعبير وعلى حق الناس في التضامن الإنساني. وهنا بزاف ديال الناس بداو يقولوا كيفاش دولة أوروبية واقفة بهذه القوة بينما دول عربية كتفضل الصمت؟ السؤال هنا مهم بزاف. واش فعلا إسبانيا كتدافع على المبادئ فقط، ولا حتى هي عندها حسابات سياسية داخلية وخارجية؟ الحقيقة أن السياسة ما عمرها كانت بسيطة. إسبانيا فيها ضغط شعبي كبير، المظاهرات في مدريد وبرشلونة ومدن كثيرة كانت ضخمة بزاف، والشارع الإسباني فيه نساء كبيرة متعاطفة مع الفلسطينيين. زيادة على هذا الشيء، الحكومة الإسبانية الحالية كتحاول تبان بأنها مستقلة في بعض القرارات الدولية، خصوصا قدام الاتحاد الأوروبي. يعني الموقف الإنساني موجود، ولكن حتى السياسة الداخلية عندها دور كبير. أما المغرب مختلف تماما. المغرب عنده حسابات أخرى مرتبطة بالأمن، الاقتصاد، التحالفات الدولية. من بعد استئناف العلاقات سنة 2020 بزاف ديال الأمور تبدلات. التعاون الاقتصادي تزاد، التبادل التجاري كبر، وحتى التعاون الأمني والعسكري ولا حاضر بقوة. المغرب كيشوف أن المنطقة فيها تحديات كبيرة وكيحاول يحافظ على التوازن ديالو وسط صراعات معقدة. يعني بالنسبة للدولة الموضوع ماشي غير عاطفة، بل كاين منطق ديال المصالح العليا. ولكن هنا كيجي السؤال اللي كيطرحه بزاف ديال المغاربة: واش المصالح ممكن تخلي الدولة تسكت حتى في المواقف الإنسانية؟ وهذا السؤال بالضبط هو اللي خلى النقاش يكبر بزاف على حكيم زياش. حكيم زياش معروف من زمان بالمواقف ديالو، وحتى قبل الحرب الأخيرة كان كيعبر على التضامن ديالو بوضوح. لكن
من بعد بعض التصريحات والرسائل اللي نشر، بداو الناس يربطوا بين غيابه على المنتخب وبين المواقف السياسية ديالو. دابا احنا خاصنا نكونوا واضحين بزاف، ما كاين حتى دليل رسمي كيأكد ان استبعاده سبب السياسة، وحتى القرارات الرياضية كتكون فيها عوامل كثيرة: الجاهزية، الاختيارات التقنية، المستوى، الانسجام داخل المجموعة. ولكن بما ان الجمهور ما كيلقاش توضيحات واضحة، كيبدا يخلق السيناريوهات ديالو، وهذا الشيء طبيعي في زمن السوشيال ميديا. الناس اليوم ولات كتربط كل قرار بخلفية سياسية أو خفية، وأي صمت رسمي كيخلي التأويلات تزيد. ولكن السؤال الأخطر هو: واش اللاعب اليوم خاصو يبقى غير لاعب، ولا عنده الحق يعبر على الرأي ديالو في القضايا الإنسانية والسياسية؟ هذا النقاش ماشي جديد، شفنا في التاريخ لاعبين وفنانين ومشاهير كياخذوا مواقف قوية، بعض الدول دعمتهم ودول أخرى فضلت تبعد على الجدل. يعني القضية أكبر من زياش ولا من يامال، القضية مرتبطة بكيفاش كل دولة كتفهم حرية التعبير وحدودها. كاينة نقطة أخرى مهمة بزاف: إسبانيا بعيدة جغرافيا على المنطقة، وبالتالي بعض المواقف ما عندهاش نفس الحساسية الأمنية اللي عند دول شمال إفريقيا والشرق الأوسط. أما المغرب فهو في واحد المنطقة حساسة بزاف، وعنده ملفات استراتيجية معقدة. هادشي كيخلي الدولة أحيانا تختار لغة هادئة في الدبلوماسية. لكن رغم هادشي كامل، الشارع المغربي معروف تاريخيا بالدعم الكبير للقضية الفلسطينية، وهذا التعاطف الشعبي عمره تبدل. المظاهرات، الحملات، التفاعل الكبير على السوشيال ميديا كلها كتعكس أن القضية ما زال عندها مكانة قوية عند المغاربة. يعني اليوم كنلقاو فرق واضح بين موقف الدولة وموقف الشارع، وهنا كيوقع التصادم في الأفكار. الناس كتشوف أن الدولة خاصها تدافع بصراحة أكبر، وناس أخرى كتشوف أن السياسة فيها حسابات ماشي سهلة. دابا تخيل معايا هاد السيناريو: إلا استمر الضغط الشعبي العالمي، واش ممكن دول كتيرة تبدل المواقف ديالها، ولا المصالح الاقتصادية والعسكرية غتبقى أقوى من أي ضغط شعبي؟ وتخيل حتى سيناريو آخر: إلا اللاعبين والمشاهير بداو يعبروا أكثر على مواقفهم السياسية، واش الأندية والمنتخبات غتبقى تقبل هادشي، ولا غنشوفوا عقوبات وصراعات أكبر في المستقبل؟ العالم اليوم داخل في مرحلة جديدة، مرحلة ولات فيها صورة في السوشيال ميديا تقدر تدير أزمة سياسية، وتغريدة من لاعب تقدر تخلي وزراء يخرجوا يردوا. وهذا اللي وقع بالضبط مع لامين يامال وحكيم زياش. القصة ماشي غير كرة قدم، القصة أكبر بزاف، قصة فيها سياسة، إعلام، مصالح، ضغط شعبي، وصراع على الصورة قدام العالم. وفي النهاية كل واحد عنده الحق يكون الرأي ديالو. كاين اللي غيتفق مع الموقف الإسباني، وكاين اللي غيشوف أن المغرب عنده ظروف مختلفة وحسابات خاصة. ولكن الحاجة اللي واضحة هي أن العالم تبدل، والشعوب ولات كتشوف كل شيء وكتسول على كل شيء، وما بقاتش كتقبل الصمت بسهولة. وفي الأخير بغيت نسولكم سؤال مهم بزاف: واش في هذا الزمن الدول خاصها تتبع المبادئ أولا، ولا المصالح السياسية والأمنية هي اللي كتبقى فوق كل شيء؟ كتب لي رأيك في التعليقات، وخلي النقاش يكون باحترام. نتلاقاو.